هيا مساء الخير البنات، حنا رايحين، انا راح نقلي الدقيق، راح ندير رفيس. حنا نوجدو ال moule، ها كيفاه نقليوه هنايا، نكملو ونجيبو الغرس والزبده ونعجنوه ونحطوه. هما وشي هما التقاليد اللي ديروهم نتوما في عيد المولد؟ نديرو زيرام، نديرو الرفيس، نديرو اللي بغى الغرايف، اللي بغى الشرشم، اللي بغى الكاطوات، اللي بغى كسع، نجيبو التفاح، نجيبو الرمان. ملي كنتو هكا؟ ملي كنا هكا نجيبو الجوز، الحوايج هذوك الكل ونحتفلو بهم، ونزيدو نديرو العشاء، بربوشه ولا شخشوخه ولا واش بغيتو. درك هذا الدقيق تقليه وتحطيه؟ هاي نقليه ونحطو نهار الليل، نحطو نهار المولد. قداه بقى المولد؟ بقات له سمانه، الاربعاء الجاية. الاربعاء الجاية ونديرو ندلكوه، نجيبو ندلكوه مليح ونديرو. شو قلتي؟ انا راح نشوفي، راح نوجد لكم، راح نعت لكم كيف راح نديرو، ونهار المولد راح نديرو. قولي لهم صراحة دير زيراوي في قناتها. صار اليوم درنا زيراوي، وانا قلت لها راح ندير رفيس. حنا راح نعتو لكم ونوجدو لكم ومن بعد نحطو. هيا بالصحة والهنا ان شاء الله. بالصحة والهنا ان شاء الله، وديروا حتى نتوما تحتفلوا. ميرا نبداو. هيا نتا ميرا يا غواي بسم الله يا ربي حنينيات. الدقيق صايي محصناه، حمصناه. قليتو. قليتي؟ ها هو كي قليت الدقيق، ها هو الغرس، اللي بغى يرحيه، اللي ما بغاش ما يرحيهش، normal. هاتاي دروك نديرو في الزبدة، نذوبو مليح حتى يذوب طول، ومن بعد نلوحو لهنا وندلكو. ها خلاص. إيه لازم قدامها هذا الزمر ديالي كاع، انا شتيه يكون مرحي. الغرس خيرا من إيه. دوك تدلكيه يرجع رطب. هذا يديروه في الدوار. ايه ما تلقاه تاع بكري. يا اخي تقنس نعلف كلشي، اخي نيت. هاي الا تاع دركم تقدمين وكل الناس يرحيو، كل الناس كل عندهم الرحاوات. بكسو في المراس. تراسن. والغير شفيت لنا مسكين ربي يرحمها، غير ترسو في المراس. نروح كيف كيف. هي فيه دلكيه مليح، دلكيه وديري له شوية زبدة ولا شوية زيت زيتونه. من الليل حكمي حوافرك. الحوافر تاع الرجلين. الحوافر تحكمي ديريهم مليح ولبسيهم تقاشر. والله بكري لنا منين تجي ترقد هي تصبغ مع تصبغ تكمل. هي كانت بكري في الغرس معاها؟ الغرس شوية زيت زيتونه تدلكيه. زيت زيتون وتدلكيه مليح ما بين يديك صباعك هكا، ديري هكا وديري هكا كركوبه. هبطي ديري ديري هكا كركوبه هكذا، وديما تعودي تحطيها في ال sachet. منين تجبديها تغسلي تصبغي له ولا تبلي شوية رجليك وتحكي، ترديهم في التقاشر ولا في ال sachet كاع على الكيف. والله يخرجوا رطب، تقول لا درتي لهم الدواء تاع درك العسل. الدواء. ها هو هكا لكم. والبنات الرفيسه وشتي الغرس زيراويه ما تقريبوش. هروح ما التهييذي ميرا. بسم الله. هذا رفيسينا وخصنا يساوها ماء، وخصنا يساوها تيك عباري، وخصنا يساوها سلمول. ها سلمول هي تيك عبارين خير. هم كي خصها السيد خصها تجرى ما تجي خدامه يا سوغيه اروحه، وهذه تشن سوغي. ها هي الفيسينا. ها يسدي تبان الفروش. هنا الفروش تلاحم هي همين خير. تقشورها يبرقو وكي ترحيه يجي حتى هو مليح. بصحتنا حنا ولا المشاهدين؟ بصحتنا حنا بصح المشاهدين، لكن هنا سوال تنشان غاسني هنا ديال سيزي كاين عثاقي شوغي اسماء. هيا خلاص هذا هو الرفيس تاع ما تاع المولد النبوي الشريف. ويا السيغه التحضير ما ممكن تحضره. هي من بعد خلاص المولد نشينها ونساوي غانت والمولد تبانو تقختيش اما هي غوا القوالب. هاي والقوالب خير. هيا بصحتنا.